بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من أعين تترقب حياتنا وكأنها تنذر تدميرها، ومن أنفس تحزن لتوفيقنا وكأنها تسعى لمنعها. أعوذ بالله من قلوب يملأها مرض الحسد وينقصها ما عندنا رغم ما عندها. اللهم اكفنا وإياهم، اللهم اكفنا وشرهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من أعين تترقب حياتنا وكأنها تنذر تدميرها، ومن أنفس تحزن لتوفيقنا وكأنها تسعى لمنعها. أعوذ بالله من قلوب يملأها مرض الحسد وينقصها ما عندنا رغم ما عندها. اللهم اكفنا وإياهم، اللهم اكفنا وشرهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من أعين تترقب حياتنا وكأنها تنذر تدميرها، ومن أنفس تحزن لتوفيقنا وكأنها تسعى لمنعها. أعوذ بالله من قلوب يملأها مرض الحسد وينقصها ما عندنا رغم ما عندها. اللهم اكفنا وإياهم، اللهم اكفنا